السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم مرة أخرى في قناة ايكونومي فور يو. الآن غادي نشرحوا لي زوبسيون استراتيجيك في لورغانيزاسيون. لي زوبسيون استراتيجيك غادي نشرحوا فيهم جوج حوايج في هاد لا فيديو. غادي نشرحوا لا سبيسياليزاسيون وغادي نشرحوا لا ديفيرسيفيكاسيون. نبداو أول حاجة لا سبيسياليزاسيون. لا سبيسياليزاسيون واحد لونتربريز كدير un seul métier. Donc, une entreprise exerce un seul métier. فاهمين؟ Donc, غادي نشوفوا trois modalités بالنسبة لهاد la stratégie de spécialisation. أول حاجة كاينة pénétration. ثاني حاجة كاينة le développement. وثالث حاجة كاينة la survie. غادي نبداو بلا pénétration. كيفاش l'entreprise كتخترق السوق؟ كاين ثلاثة ديال الحوايج باش تخترق السوق. اللي هي البينيتراسيون بوليتيك لا موداليتي دو بينيتراسيون اللي هي الاولى كتخترق ثلاثه الحوايج سوا باغ لا دوميناسيون دي كو سوا باغ لا ديفيرونسياسيون سوا باغ نيش او بيان كرينو. المهم انا غادي نشرح لكم وغنعطيكم امثله اللي غادي تقدروا تلقاوهم في الامتحان. فوالا اول حاجه غادي نشوفوا دوميناسيون باغ لي كو اللي هي في الموداليتي دو بينيتراسيون. دوميناسيون باغ لي كو تقدر تلقى في لابليكاسيون لونتربريز ديسيد دو مينيميزي لي كو. دونك هنا لونتربريز ريدوير لي كو كتنقص كتهبط الثمن ديال واحد لو برودوي باش دير لا دوميناسيون باش دير السيطره باغ لي كو بالاثمنه ديالها. دونك هذه هي اول حاجه. ثاني حاجه لا ديفيرونسياسيون تقدر تلقى في الابليكاسيون اللي غيعطيكم يعني لو باراغراف اللي غيعطيكم في ليكزامان يعني غيعطيكم انه واحد لونتربريز ديسيدي دو لونسي ان نوفو برودوي. هذه الاولى سوا لينوفاسيون. فاهمين؟ هادو جوج حوايج سوا لينوفاسيون سوا كنا لينوفاسيون سوا ان لونسمون دان نوفو برودوي. هادو هما جوج حوايج اللي كاينين في لا ديفيرونسيون. كاينين بزاف ولكن ما بغيتش باش ما نقويوش بزاف. وكاينه لا بوليتيك دو نيش ونيش او كرينو كاين واحد الاختلاف. ملي كنقول نيش يعني كنديرو ان برودوي اللي نون انكور ساتيسفي بار لي كونسوماتور. يعني واحد البرودوي اللي مازال لي كونسوماتور ما لقاوش فيه هذاك الشيء اللي باغيين كنديرو انا. فاهمين؟ ولكن كرينو يعني كندير واحد برودوي سبيسيفيك لواحد الكليون اللي هو سبيسيفيك. فاهمين؟ العكس ماشي بحال النيش. النيش راه كنشوف ان بوبولاسيون هوموجين كيكون عندها واحد لو ستيل ديالها خاص بها كندير لهم انا هذاك لو برودوي اللي هو نون انكور ساتيسفي بالنسبه لهم هما. يعني خاصني ندير لهم شي حاجه جديده اللي كتساتيسفي ليهم لي بوزوان اللي كتلبي ليهم الحاجيات ديالهم. دونك شفنا دابا ثلاثه اللي هما في وحده اللي هي البينيتراسيون. الموداليتي الاولى بينيتراسيون شفنا فيها لا دوميناسيون بار لي كو شفنا فيها لا ديفيرونسياسيون وشفنا فيها نيش او كرينو. فاهمين؟ وبوليتيك ديال لا سبيسياليزاسيون راه كاينه مثلا دانون راه بوليتيك دو سبيسياليزاسيون يعني كتعرف هي دير غير هذوك لي برودوي ليتيي. وغادي ندوزو ثاني لا دوزيام موداليتي اللي هي موداليتي دو ديفلوبمون. انا عندي واحد لونتربريز عندي ولكن كنبيع واحد البرودوي غير لوكال يعني كيشريو من عندي غير هذوك اللي كاينين في لوكال اللي كيعرفوني. دونك جو ديسيد دو ديفلوبي مون نونتربريز يعني ولا ما سوسيتي اللي كدير هذاك الشيء كنديسيدي باش نطلع لو شيفر دافير. يعني كنت كندير لوكال من اللوكال غندوز للبروفينس من البروفينس غندوز الريجيونال من الريجيونال ندوز الناسيونال حتى نولي انترناسيونال. هذه هي لو ديفلوبمون اللي هي الموداليتي الثانيه. دونك غادي ندوزو دابا الموداليتي الثالثه اللي هي دو سيرفي. والسيرفي كاينين جوج كاين دو ديغاجمون كاين دو ريسونطراج. غنشوفو الديغاجمون هي ملي كتكون عندي واحد لاكتيفيتي ولكن نون رونطابل. حيت حنايا اول حاجه يعني من كنقول
يعني سبيسياليزاسيون، كنسبيسياليزا في واحد الدومين، ولكن كنشوف هذاك الدومين عندي فيه واحد لاكتيفيتي، يعني جوج اكتيفيتي ولا ثلاثه ديال لي زاكتيفيتي. دونك كنشوف لاكتيفيتي موان غونطابل، يعني اللي ما كتدخلش، اللي ماشي مدره للربح. يعني اش كندير لاكسيون دو سيبستيتيي، يعني التعويض باش ان نوتر ou bien une autre activité. فاهمين؟ Donc je dégage هذيك l'activité et je change l'activité. فاهمين؟ ou bien je substitue, la substitution. غادي ندوزو دابا الغونسونطراج. الغونسونطراج كنشوفو انه كيكون عندك بليزيور ميتيي، واخا نديرو سبيسياليزاسيون. عندك واحد الميتيي، مثلا انا استاذ وكندير لي كور سيبليمونتير وخدام في واحد لا سوسيتي، ولكن لو ميتيي دو باز كندوي هنا على لو ميتيي دو باز. انا بروفيسور، يعني كنحتفظ بهذيك بروفيسور وكنديجاجي كاع دوك لي ميتيي سكوندير. فاهمين؟ دونك هنا كنديجاجي لي سكوندير، ولكن لي لو ميتيي دو باز كنبقى محافظ عليها. دونك غادي ندوزو دابا لا ديفيرسيفيكاسيون. وما كنقول لوبسيون استراتيجيك دو ديفيرسيفيكاسيون، يعني l'entreprise exerce plusieurs métiers. Par contre, ou bien en revanche, la spécialisation exerce un seul métier. Donc, l'option stratégique de diversification, l'entreprise exerce plusieurs activités ou bien plusieurs métiers. Voilà. Donc, il est chefna qui m'a fait le qu'il y a trois modalités في l'option stratégique de spécialisation. حتى في l'option stratégique de diversification كاينين ثلاثة، اللي هما اول وحده بلاسمون، ثاني وحده كونفورتمون، والاخرى لو ريديبلوامون. غادي نشوفوا الاولى اللي هي بلاسمون. هنايا لونتربريز كتكون عندها اون فورت بوزيسيون كونكورونسيال. كاسكو سا فو دير؟ يعني عندها واحد المكانه ديالها في المارشي اللي قويه وصحيحه بزاف. يعني كيكون عندها لو شيفر دافير كيت اوغمونطا، يعني موا بار موا، يعني من شهر شهر كيزيد، يعني دين فاسون روماركابل، يعني اوغمونطاسيون دين فاسون روماركابل. اشنو كدير هنايا؟ يعني كيقول لك في لابليكاسيون l'entreprise cherche à investir dans un nouveau marché. هنايا politique de placement، يعني placement l'argent dans un nouveau marché، يعني l'investissement، يعني كنشوف un autre investissement. فاهمين؟ غادي ندوزو البوليتيك دو كونفورتمون. هنايا l'entreprise ne peut ou bien les entreprises ne peuvent améliorer leur position sur le marché. كيفاش؟ هنايا لي زونتربريز ما بقاوش قادرين انهم يعني يزيدوا ياميليوريو يعني لا بلاص ديالهم او سان دا مارشي. هنا اش كيديروا؟ يعني لونتربريز كتقلب على واحد لي مارشي جداد، وكتقلب على دي زوتر انفستيسمون اللي غادي يكونوا موان كوتو، خاص موان كوتو. غادي ندوزو دابا الاخرى اللي هي ريديبلوامون. ريديبلوامون يعني هاد ريديبلوامون يعني واحد حتى هي لونتربريز، يعني كتعرف واحد لو ديكلان، ماشي المهم نقدروا نقولوا لو ديكلان، ولكن سي ميو انها لونتربريز ما بقاش عندها واحد لافونتاج كونكورونسيال، يعني لا بوزيسيون ديالها بدات كتفقدها. دونك هنا اشنو كدير لونتربريز؟ elle cherche un nouveau DAS. من كنقول DAS يعني domaine d'activité stratégique. علاش؟ حيت لو شيفر دافير ديالها بارابور لي زاني بريسيدونت يعني a connu ou bien a enregistré ou bien a marqué une diminution. هذاك الشيء علاش قلت لكم في الاولى الديكلان ou bien la chute. فاهمين؟ لا ريسيسيون العكس ديال ليكسبونسيون. هنايا لونتربريز خاصها تقلب على DAS، un nouveau domaine d'activité stratégique. فاهمين؟ دونك خاصها تنوع باش ما تطيحش وباش ما تفقدش القيمه ديالها في المارشي. دونك
10 دقائق باش شرحت لكم هذا، باش شرحت لكم ديفيرسيفيكاسيون و سبيسياليزاسيون. دونك الحصه الجايه او بيان الفيديو الماجي غادي نشوفوا l'intégration ou l'impartition. Ciao.